اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عالسلامة، مرحبا بكم معنا اليوم في نهار جديد. اليوم باش نعملوا مع بعضنا كسكسي تونسي بالحمص والزبيب. هنا عندي اللحم، تو باش نحط بسم الله إترة طماطم. احنا خاطر الطماطم معنا لهنا هكا liquide liquido، وباش نحطو الكركم بسم الله، تابل وكروية. تابل وكروية راني نحط، اللي ما تحبش التابل وكروية مع اللحم ما تحطش، انا نحط فيه كل شيء ومع كل شيء، مع اي نوع متاع اللحم. نحطو الملح، الفلفل اكحل، والهريس العربي ماهيش حذايا حتى نجبدها، والزيت بسم الله. الزيت يتحط كمية باهية. هكا حطيت الهريسة، وتو باش نحطو الفلفل الأحمر، بابريكا، مغرفتين كبار. وتو الباكو متاع الطماطم صبيت فيه الماء هكا، نزيد فيه، شللته من الطماطم اللي فيه. وتو باش نحط عليه، نحطو على الغاز يطيب، وديما حرك وتفقدو. ولهنا نجو للكسكسي نتاعنا. بالنسبة لي انا عندي كسكسي ديالي نتاع الدار، يعني معمول في الدار ماهوش مشري، مش كيما طريقة الكسكسي نتاع الدار كيف طريقة الكسكسي نتاع الشارع. نتاع الشارع يتبسس مرتين بالماء، ومتاع الدار لا، نحط له الماء دافي، مش دافي دوب هكا شوية لذليل بسم الله، ونصب عليه الماء بالكدا، نخلوش البلايص هذوما شايحين، نحصلو الكل نبلوه ونخلوه يتنفخ، ما يكونش الماء نتاعو جاري على الاخر باش ما يقعد لكمش طري برشا. كي تعمل هكا ما فماش برشا ماء، شوية برك، خلوه تو يتنفخ، نغطوه ونخلوه يتنفخ. هنا الكسكسي بعد ما تنفخ شوفوا كيفاش ولا ما شاء الله. حطيت الكسكيس يفور، وتو باش نحط فيه الكسكسي. شوفوا ما شاء الله. تو نعملو هكا، نفركو شوية باش نحطو في الكسكيس. شوف ماهوش معجن، ريتو هاكا الكسكيس فور. تو باش نصبو فيه الكسكسي. ولهنا الصوص متاعنا حضر واللحم طاب ما شاء الله، روعة. لهنا الكسكسي متاعنا فور حضر. تو باش نسقوه، نجمو تحطوا شوية فلفل اكحل من فوق. شوفوا هكا بسم الله يبنن. شفتوه الزيت هذا باش ناخذ منه هكا شوية نعمله من فوق على الكسكسي بالطريقة هذه. شوفوا ما شاء الله. توا نخلط هاك، احنا نسموها تسميغ، نسمغ الكسكسي هكا بك الزيت هذاك، الزيت الفوقاني تاع الوجه. وتوا باش نحطو الصوص، نسقو، نكملو نسقو ونحط هذا الصوص. شفتوا كيفاش؟ شوفوا لي هكا المنظر وهكا الجمال ما شاء الله. شفتوا؟ توا بعد ما حطيناه باش نحطو الزبيب والحمص واللحم. هذا هو الزبيب والحمص بعد ما سقطناه من الماء. شوفوا لي هكا المنظر ما شاء الله.